مشاهدينا الأوفياء في كل مكان، أهلا وسهلا ومرحبا بكم على قناة المنتخب في بث مباشر جديد. اليوم غادي نخصصوا الحلقة ديال اليوم على آخر المستجدات المتعلقة بالاجتماعات المتوالية اللي كتعقدها لجنة الانضباط والعقوبات ديال الكونفدرالية الإفريقية لكرة القدم حول الأحداث اللي عرفها النهائي ديال كأس إفريقيا للأمم بين المنتخب الوطني ومنتخب السنغال. شنو هي آخر الأخبار المتعلقة بهاد الاجتماعات اللي كتعقدها لجنة الانضباط بالقاهرة في انتظار الحسم في العقوبات الصادرة حول هاد النهائي. للحديث على هاد الفقرة وهذا المحور الأساسي والمهم اللي كينتظروه المغاربة بشغف كبير، استضيف زميلي سي بدر الدين الإدريسي رئيس تحرير جريدة منتخب. سي بدر الدين، اهلا وسهلا. مرحبا بك زميلي جلول، مرحبا بكل المشاهدين والمشاهدات الكرام، سعداء بان نعود اليهم في ظل هذه المواكبه المستمره لفعاليه بطوله افريقيا الامم اللي نظمتها بلادنا بعلامه التميز الكامله. نعم. ما كان يجب ان نغلق الملف كاملا بمجرد نهايه البطوله. الاعلام اعتقد من واجباته على انه يواكب ما يحدث بعد هذه الكاس الافريقيه الامم. كانت هناك مواكبه ما قبل كاس افريقيا الامم، مواكبه خلال كاس افريقيا الامم. الان المواكبه كنظن على انها يجب ان تتواصل اعلاميا من جوج زوايا فيما اعتقد. الزاويه الاولى اننا محتاجين اعلاميا لنظهر هذا النجاح الباهر اللي حققته النسخه ال 35 لكاس افريقيا المنظمه في المغرب، واللي كان اشاد به القاصي والداني. نعم. وطبعا من الضروري اننا نعطيو لهذا التنظيم الرائع البعد ديالو اللي كيستحقوا. النقطه الاخرى المتعلقه بالتداعيات اللي يفترض انها كانت لهذا النهائي المستلب، هذا النهائي المسروق، هذا النهائي المصادر، هذا النهائي الفضائعي. نعم. في اعتقادي لهذه النسخه، واللي حقيقه كنا نرغب في اي شيء الا أن الستارة تسدل على هذه النسخة الجميلة بهكذا طريقة لا تليق بكرة قدم إفريقية، لا تليق أيضا بالكونفدرالية الإفريقية لكرة قدم، ولا تليق أيضا بنا احنا كمغاربة. الله العالم شنو هو الجهد اللي بدلناه من أجل أن نخرجها بأجمل صورة ممكنة. سي بدر الدين، قبل ما ندخلوا لهذا المحور الهام والخاص بخصوص هذه الاجتماعات المتواصلة داخل الكاف، دعني أقف الرأي ديالك حول الرسالة الملكية السامية حسب البلاغ ديال الديوان الملكي. جلالة الملك محمد السادس حفظه الله هنأ كل المغاربة، هنأ ملايين المغاربة على نجاح الدورة، وأيضا هنأ المغاربة على الروح الوطنية ديالهم الصادقة لإنجاح هذا الحدث اللي تعتبر حدث استثنائي، حدث الأفضل في تاريخ تنظيم كأس إفريقيا للأمم. دعني أقول لك بمطلق الأمانة أنه عندما يتكلم القائد، نعم، وعندما يتكلم جلالة الملك تتكلم الحكمة، ويتكلم بعد النظر، ويتكلم أيضا التبصر، ويتكلم أيضا التقييم الموضوعي للأشياء. صاحب الجلالة وهو يدرك جيدا على أن المغاربة في حزن كبير على أن لقب هذه البطولة ضاع من أسود الأطلس برغم ما قدموه من جهد خلال المباريات السبع التي خاضوها بمناسبة هذا الكأس الإفريقي. نعم. ثم أيضا سجل بكامل الاعتزاز أن هذه النسخة نجاحاتها فقط كل التوقعات، لا على مستوى التنظيمي، لا على مستوى الجماهيري، لا على مستوى الإشعاعي، لا على مستوى الفني أيضا. وبالتالي من كتكون هذه النجاحات بهذا الشكل، أنا أعتقد يحضر صوت الحكمة، ويحضر أيضا رجحة الفكر في إعادة الأمور إلى نصابها. صاحب الجلالة هنأ شعبه على أنه تفاعل بطريقة إيجابية مع هذا الحدث، وكان مساهما فعليا في نجاحاته الكبيرة التي تعدت كل ما كنا نتوقع، تخطت كل التوقعات. ثم أيضا يهنئ في المغاربة هذا الوعي الذي أفرزوه في متابعتهم للبطولة، بحيث أنه ولا حدث سجل في أي مباراة من المباريات، يمكن 52 ما عدا
المباراة النهائية التي وقف عندها صاحب الجلالة الملك محمد السادس حفظه الله، وسجل أيضا مثلهم كل المغاربة الحزن ديالو على أن الأمور آلت إلى ما آلت إليه خلال الدقائق الأخيرة من هذه المباراة، وأفرزت لغاية الأسف مشهدا لا يليق بكرة القدم الإفريقية وأضر كثيرا. يعني كنعتبر أنا أن المتضرر الأول والأكبر من هذا الذي حدث هو كرة القدم الإفريقية، وأيضا القارة الإفريقية التي أراد صاحب الجلالة أنه يعطيها هذا الحفل أو هذا الاحتفال الكروي ليعيد إبرازها على مستوى القاري. فبالتالي أتصور أن البلاغ ديال الديوان الملكي وكل ما قاله صاحب الجلالة هي عبارة عن ضرر تعتبر أنا في اعتقادي امتدادا لتلك الضرر التي يطلقها صاحب الجلالة في كل مناسبة إشادة تنويها وأيضا ترحيبا بكل ما يبدر عن المغاربة. ويمكن نقول لك نأكد لك زميلي جلول على أن هذا كأس إفريقيا للأمم أيضا كانت لحظة فارقة في التعبير عن وعي المغاربة وتحضر المغاربة. لاحظنا هذا الشيء عندما كان يحضر قرابة 68 أو 65 أو 66 ألف متفرج مباريات فريق وطني. لاحظنا أيضا في عملية الترحيب اللي كانوا المغاربة كلهم كيعبروا بها المنتخبات الإفريقية خاصة العربية باش نكونوا أمناء. ولو أن البعض عاب علينا هذا الأمر لكنه أيضا من موروثنا ومن ثقافتنا ومن جينتنا لا يمكن أبدا أن نتنازل عنه. وهذا ما قاله صاحب الجلالة أن لا يمكن أن نسمح لأي أحد. هذا سي بدر الدين. نعم تفضل. بغيت نوقف معك أستاذ على واحد يعني هذوك البعض الذين حاولوا تسميم الأجواء وخلق الفتنة إلى غير ذلك. صاحب الجلالة حفظه الله في فقرة مهمة وغادي نقرأ عليك باش تعطيني أنت الرأي ديالك سي بدر الدين. تفضل. من جهة أخرى وإزاء التشهير وبعض محاولات النيل من المصداقية فإن صاحب الجلالة حفظه الله يظل على اقتناع بأن المخططات المعادية لن تبلغ أبدا مرادها، وأن الشعب المغربي يدرك كيف يميز بين الأمور ولن يقبل بالانسياق وراء الضغينة والتفرقة. فلا شيء يستطيع أن يمس بالتقارب الذي تم نسجه على مدى قرون بين شعوبنا الإفريقية، ولا بالتعاون المثمر القائم بين مختلف بلدان القارة، والذي ما فتي أن يتعزز بشراكة أكثر طموحا. إن المملكة المغربية كانت وستظل بلدا إفريقيا كبيرا وفيا لروح الأخوة والتضامن والاحترام الذي كرسه على الدوام تجاه قارته. هذا شوف بدر الدين جواب شافي لكل الذين يحاولون يعني هذاك السباحة في الماء العكر. أنا يمكن أن أصف هذه الجملة أو هذه الفقرات بالبلسم الشافي. نعم. أنا شخصيا نقول لك على أنني كنت في حالة من انفعال كبير جدا، حالة من الإحباط الكبير جدا، حتى أنني كنت كنقول مع نفسي أنني لن أظهر أمام شاشة التلفزيون حتى لا أظهر انفعالي. نعم. صحيح، لأنني كنت حزين إسوة بكل المغاربة، لكن ثق بي وصدقني لما جاءت هذه الرسالة الملكية وكأنها كانت البلسم الشافي، وكانت أيضا الحكمة التي تتكلم عن نفسها، وكانت أيضا دليل آخر يضاف لمن تعويزهم القدرة على أنهم يتبينوا الدلائل على أن مكانة المغرب أولا مكانة رفيعة، والقدر المغرب قدر رفيع بفضل جلالة الملك محمد السادس. اليوم يعتبر من أكبر وأحكم القادة الموجودين في العالم. نعم. ما غنعطيش أدلة، يمكن غير الجملة اللي تقراها. شوف صاحب الجلالة شعر بأحزان أبنائه، شعر بأحزان أسوده، أولا لأنه فريقنا الوطني لم يتوج باللقب، والنقطة الثانية أن هناك أراد ما أن يفسد عرسنا. راه هذا هو اللي خلاني أنا شخصيا كنغتاظ وكنصرخ. اليوم صاحب الجلالة يعبر عنها، قلناها منذ البداية وإحنا كنتذكروا في حديثنا في قناة المنتخب كنا نقول على أن هذا كان عباد الله راه مستهدف. نعم. راه يجب أن نكون بكامل اليقظة لأنه كان مستهدف. هناك من أراد على أنه هذا العرس اللي المغرب أجاد في تقديمه وإهدائه للقارة الإفريقية يتماهى مع كل المبادرات الملكية السامية تجاه القارة الإفريقية، لكن
الى قريتي بين السطور ماذا اراد ان يقول جلاله الملك، لان هؤلاء الذين خططوا وتآمروا ودبروا دبروا الامر ليلا، شنو كان القصد ديالهم في رايك؟ نعم. واش كان القصد ديالهم فقط انهم ينالوا من كاس افريقيا الامم؟ لا، ارادوا ان يحدثوا شرخا في علاقات متينه نعم. وقويه بين المغرب وقاره افريقيا. نعم. بغاونا اننا نحقدوا على القاره الافريقيه، بغاونا اننا نكرهوا القاره الافريقيه نعم. بسبب ما وقع، لكن جلاله الملك جاء نعم. بديك العبارات الراقيه ديالو نعم. وضع حد لهذه الخزعبلات، وضع حدا لهذه الاوهام، وقال وحنا غادي ندوزو نعم. قال على ان المغرب نعم. وفي لتعهداته مع قارته الافريقيه، والمغرب قوي بافريقيته نعم. وافريقيا قويه بمغربها. شوف سي بدر الدين، نعم. ختام ديال الرساله الملكيه الساميه نعم. وطبقا للرؤيه المتبصره لجلاله الملك نعم. فان المغرب سيواصل التزامه الراسخ والثابت لفائده افريقيا موحده ومزدهره، لا سيما عبر التقاسم المشترك لتجاربه وخبرته ومهاراته. سي بدر الدين، اندوزو يا سي بدر الدين للاحداث اللي اليوم تعيشها المقر ديال الكونفدراليه الافريقيه لكره القدم في القاهره. كاين يعني انقسامات، انا نقول لك انقسامات عميقه داخل اللجنه متوقع حول ما سيتم استصداره من عقوبات على مستوى منتخب السنغال، ولكن دعني غنمشي معك السي بدر الدين نقطه بنقطه. اول نقطه يعني ابعاد عثمان كين، هذا لاعب سابق ديال المنتخب السنغالي، هو رئيس لجنه العقوبات والانضباط اللجنه التاديبيه. نعم. كيفاش كتفسر انت الابعاد ديالو من اللجنه؟ طيب غنمشيو نقطه بنقطه. طبعا انا اولا يجب ان نؤكد على اننا ننتظر من الكونفدراليه الافريقيه لكره القدم انها تصادق نفسها وتقدر الخطوره ديال هذا الذي حدث، لان ما حدث مشين، ما حدث ضرب في الصميم كرة القدم الإفريقية. نعم. مباراة نهائية أفسدها من أفسدها، وأنا أقول وأكرر، ويمكن هذا الشهادة نقدمها حتى للجنة التأديبية، ما فعلوه في المباراة النهائية كان عن سبق إصرار وترصد، كان مدبرا ليلا، وغادي نجيو غنتكلموا ملي غتجي الوقائع غنتكلم عليها. إذا الكونفدرالية الإفريقية أمام مسؤولية تاريخية اليوم. علاش؟ شكون اللي زاد دعم هذا الشيء؟ هو ان جياني انفانتينو رئيس الفيفا كان بين حضور المباراة النهائية، ولما اخذوا تصريحه قال هذا الذي شاهدته في نهائي كاس افريقيا للامم لغايه الاسف بالرغم من الجهد اللي بذلوا المغرب، وانا اهنئه على تنظيمه الرائع للبطوله، واللي اكد لي شخصيا، اسمع مزيان، اكد لي شخصيا انه جاهز من غدا باش ينظم كاس العالم، لان المؤامره شنو كانت كتقصد؟ المؤامره كانت تبغى تحطم كاس افريقيا للامم باش المغرب يتسحب منه تنظيم كاس العالم. اسيدي هذا هو المخطط، هذا مخطط مبيت. لكن رئيس الفيفا كان واضحا، قال اولا اهنئ المغرب على تنظيمه الرائع، واؤكد على انه جاهز من الغد لتنظيم كاس العالم. اذا طوينا هذا الملف. نعم. أرانا الثاني شنو هو انه قال لهم انا لن اقبل ان الكاف تتجاوز او تكون رحيمه في تنزيل عقوباتها على هذا الذي حدث، بمعنى انه شعل المش. قال لهم يا اما اليوم غتاكدوا بانكم مؤسسه قائمه بذاتك وعندك مصداقيه وتضرب بيد من حديد كل من سولت له نفسه انه يعبث بكره القدم الافريقيه ويعبث. اذا الكونفدراليه جلول نعم. في المحك. طيب مزيان، ما يتعلق برئيس اللجنه التاديبيه عثمان كين، كاين واحد المبدا قانوني، لا يمكنني ان اقبل بخصم وحكم. علاش؟ لان الرجل سنغالي والذي سيحاكم والمستهدف الاساس بهذه التحريات اللي غتقوم بها اللجنه التاديبيه كتهم المنتخب السنغالي. اذا اول حاجه نعم. المبدا القانوني كيقول لك حيد كل واحد عنده قبعتين، لا باش نحافظ على الحياديه.
ان الراجل ما يمكنش يكون خصم محاكم، مزيان. بالتالي نحيدوه ونجيبوا من النائب ديالو واللي هي كينيا، سيده كينيا جانجيري اونيانغو من كينيا. على كل حال النائبه ديالو هي الان هي التي تشرف. طيب مزيان السي بدر الدين. اذا وضحنا النقطه مزيان هنا باش نذكروا السي بدر الدين المشاهدين الكرام ديالنا، لان غادي يجي السؤال ديالي مرتبط بالاسماء ديال اللجنه اللي هما 9 ديال الاعضاء، صح، باش نقولهم للناس باش يعرفوهم. كاين عثمان كاين من السنغال كما قال السي بدر الدين، هو يعني تم استبعاده مؤقتا، والكينيا يعني تم استبعاده، ما غينضرش في هذا القضيه، ما غينضرش. مزيان. جان انجيري اونيانغو هي الكينيا، النائبه ديالو هي الان اللي كترأس الاجتماعات. ثم كاين نورمان ارناتسي من جنوب افريقيا، هذا عضو. محمد مصطفى الماشطه من مصر حتى هو عضو. جون فون غولباسيا من تشاد. باتريك شال من لوسوتو، ودوما ابراهيم اساكا من النيجر. ثم روث كيساكي من اوغندا، ودروسيل بايلور من سيراليون. مزيان. طيب هذه اللجنه تضم هذه الاعضاء، وهي عباره عن كشكول فسيفساء قاري تماما. هناك من ينتمي الى المجموعه العربيه، هناك من ينتمي الى غرب القاره، هناك من ينتمي الى جنوب القاره، وهناك من ينتمي الى شرق القاره. اذا السي بدر باش توضح الناس، لان كاين الناس اللي كيهضروا باللغه الانجليزيه واللغه الفرنسيه. طيب لي زونغلوفون اي لي زارابوفون مزيان اي لي فرانكوفون، بمعنى هذه مسطره كتعامل بها الكاف في اللجان اللي عندها واحد الادوار حاسمه وحساسه واستراتيجيه، كتكون التشكيله ديال اللجان فيها خليط مزيج. باش ما نقولوش انتصر جهه على اخرى. يعني انا كنقصد لك هنا شنو كنقصد، كاين واحد جوج او 3 ديال اللجان عندهم اهميه كبيره جدا. اللجنه التاديبيه او لجنه الانضباط ولجنه الحكام، هادو جوج اللجان مركزيين. بمعنى انني خصني نحاول قدر ما استطيع ندير فيهم التوازنات المناطقيه ديال القاره الافريقيه، باش نحصل على رؤيه موحده وما ننتصرش لواحد الانتماء او واحد انتماء جغرافي دون انتماء الاخر. مزيان. ما يمكنش يكون الغلبه لانتماء جغرافي على انتماء جغرافي اخر. مزيان. تفضل. دابا السي بدر الدين غندخل معك دابا يعني الصح دابا والمعقول. دابا الناس كيسولوا غادي يسولونا، انتم هضرتوا قلتوا لنا اخر المستجدات. نعم. طيب السي بدر الدين، حنا حصريا من خلال المتابعه ديالنا الدقيقه، باش ما غنمشيوش حنا ما يتم الترويج وما يتم التسريب كذا وكذا، يعني حنا مشينا لعين الماء، يعني كما تنقولوا المصدر. نعم. ماذا يقع وشنو كاين لحد الان، باش نعطيك انايا باش نوضعك في الصوره باش انت تعلق عليا هذا الشيء، حيت غنمشي معك خطوه بخطوه. تم الاستماع الى المندوب ديال المباراه، صح، ثم مراقب المباراه، صح، ثم الحكام، ثم المسؤول الامني ديال الكاف، بغض النظر على المندوب اللي تيكون في المدرجات، اللي تيكون هو تيشوف الامور يعني بشكل شامل وبشكل يعني. طيب نبقاو في هذه النقطه. سير مع السي بدر الدين. هادو دابا الان نتكلم على تقارير. نعم. اوكي. اشخاص موكول لهم يرفعوا تقارير للجنه التاديبيه. نعم. مزيان. بخصوص ما حدث، هما في العاده كيكتبوا تقارير. تكتبوها. اي مباراه كيكتبوا عليها تقارير، لكن عندما يتعلق بمباراه شبه هذه الاحداث الفضائحيه كتكون التقارير لها قيمتها. اوكي. حكم المباراه جون جاك ندالا، نعم، من الكونغو الديمقراطيه، صاغ تقريره. داكشي اللي حدث في المباراه غادي يرويه. هناك مندوب الكاف اللي كان داخل الملعب تماما سيروي الوقائع كما وقعت قدام عيني، اشنو وقع. مزيان. كيجي عندنا الكوميسير دو ماتش، اولا كيجي عندنا المراقب الكوميسير الاعلى، نعم، اللي تيكون الفوق ديال لاكاف مدرجات، ايضا كيعمل التقرير ديالو. نعم. مزيان. كيجيني المكلف بالامن، المراقب المسؤول الامني او المراقب الامني، نعم، كيعمل لي التقرير ديالو. اذا شحال ولاو عندنا؟ 4 ديال التقارير. نعم. مزيان. اوكي. 4 ديال التقارير كنقراهم ونشوف شنو هي النسب ديال المطابقه حول روايه الوقائع. نعم. لا تنسى شيء، ان من كان يحضر في المباراه رئيس الكاف. تماما. بمعنى انه ماشي غيقولوا له راه شاف، وليس من راى كمن سمع. متفقين؟ غادي معك السي بدر الدين. طيب اذا غنخليو رئيس الكاف نظرا لان رجل هو على قمه في الهرم،
غادي يجي الحديث عليه في من بعد مرحلة. غنخلي هذيك الصدر غنمشي. ايوه، اذا اللجنه التاديبيه توصلت بهذه التقارير تدرسها نقطه نقطه، اوكي، مستعينه نعم باش مستعينه بالصور الداله او التي رصدت للحادث او الحوادث كامله، سواء بالصوره او بالفيديو، وكتوقع عمليه المطابقه. اذا ما احتاجت اللجنه التاديبيه او لجنه الانضباط الى توضيحات حول ما ورد في تقرير كل طرف على حده تستدعيه لمزيد من التوضيحات، لان علاش اللجنه التاديبيه اليوم شافت كل شيء صحيح، لكنها كتعود للاشخاص المخولين لهم رفع التقارير وكتعمل الرصد، وبالتالي ملي كتعمل الرصد كتشوف التطابق ما بين التقارير وكتكتب الملاحظات ديالها، تسجل الملاحظات من خلال ما قراته خلال التقرير، كتدير الوقت، كدير عمليه الجرد للوقائع. تماما ممتاز. نعم. بعد ذلك غندوزو للمرحله الثانيه. ها حنا سالينا من التقارير. سالينا غندوز استاذ معك المرحله الاخرى دابا. نعم. التقارير راهم جاو للكاف دابا، أيه. باش المشاهدين الكرام ديالنا باش يعرفوا الحقائق، علما نعم ان اللجنه تشتغل ليل نهار، يعني في المرحله ديال الكاف يعني نعم. يعني ليل نهار، بمعنى راه موجوده في القاهره تجتمع ليل نهار، لان رئيس الاتحاد الافريقي لكره القدم والكونفدراليه باتريس موتسيبي مصر نعم. على ان ينجز العمل، ماشي سريعا لكن ما نخليوش واحد الهامش ديال الوقت طويل جدا. طيب سي بدر الدين، نعم. واحد النقطه قبل ما ندوز معك على يعني المحور ديال الاستماع. صح. شنو الراي ديالك؟ الفيفا انتدبت مراقبا ديال الاتحاد الدولي لكره القدم يحضر اجتماعات ديال لجنه الانضباط والعقوبات، شنو الراي ديالك انت في هذا طيب الأمر؟ هنا كمان سيسال وما دوره؟ ما دوره؟ انا ساجيب. حقيقه الكونفدراليه الافريقيه مستقله بذاتها، مزيان. نعم. لكن لا يعفيها شيء، هو ان عندها التبعيه للاتحاد الدولي لكره القدم. نعم. والاتحاد الدولي لكره القدم غتقول لي اشنو دخلوا فيما حدث خلال نهائي كاس افريقيا للامم؟ علاش دخلوا له دخل؟ علاش؟ لان ما استهدف هي كره القدم. انا كفيفا مسؤول على قيم ديال كرة القدم، مسؤول على ان كرة القدم لا يجب ان تداس من طرف اي شخص، وبالتالي كل ما يحدث في اي قارة من القارات عندي الحق ندخل فيه، والا كيفاش كنسمحوا للفيفا ان هي اللي كتمشي توقف جامعة اذا ما شعرت بان هناك تدخل سياسي في ديك الجامعة؟ ماشي لا كاف اللي كتدخل الفيفا. نعم. لان هذا عندها القوة ديال الردع، وبالتالي الفيفا من حقها ان تكون حاضره. واتصور على ان حضور ديال جياني انفانتينو في الملعب وما قاله جياني انفانتينو في الملعب يدفع الى انه يخلي المستشار القانوني ديالو ماشي باش يكون مراقب، نعم، لا ماشي باش يكون مراقب او يكون فوق راس اللجنه التاديبيه، ويتابع لا يتابع يرصد، وعندما يلجا اليه في توضيح بعض الامور كيتدخل فيها. نعم مزيان. طيب نمشيو السي بدر الدين الاطراف المعنيه بالامر. الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم والجامعه السنغاليه ثم المدرب. طيب غتمشي معايا في خطوه بخطوه. ايوه. علاش غتحضر الجامعه ديالنا وعلاش غتحضر الجامعه السنغاليه وعلاش غيحضر المدرب؟ طيب مزيان. الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم ستحضر من خلال قبعتين. اولا كجامعه عندها منتخب ديالها كيلعب مباراه نهائيه. نعم مزيان. والقبعه الثانيه انها في حكم معتبره كلجنه منظمه للحدث. ما حدث هي مسؤوله عنه ايضا. اللجنه المنظمه مسؤوله عن ما حدث. طبعا اذا كانت شي تجاوزات هي ستسال عنها. اذا غيكون الاستماع للجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم من الوجهين معا، لكن استنادا علاش؟ استنادا الى شكايه رفعتها الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم للكاف والفيفا تطالب فيها بفتح تحقيق حول ما حدث، لانها تعتبر على ان الانسحاب ديال المنتخب السنغالي وكذا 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 والاحداث اللي دارت اضرت بالمباراه واضرت اللي كان الطرف الاخر هو الفريق الوطني. فبالتالي من حقي
انا كجامعه انني ندخل على الخط ونطالب بفتح تحقيق. اذا ها علاش كتحضر الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم، كتحضر الجامعه السنغاليه مدعوه من طرف اللجنه التاديبيه، لان منتخبها غادر الملعب. وهنا خص الجامعه كان خصها تكون عندها موقف. الجامعه السنغاليه واش كان عندها موقف سلبي ولا ايجابي مما حدث؟ واش رئيس الجامعه ديال السنغال الذي كان يحضر في الملعب كان عنده دور ماشي عنده دور؟ أما كان يجب على رئيس الجامعة السنغالية أنه ينزل لأرضية الملعب عوض وانا سمعني مزيان، عوض أن يأخذ السيد ساديو ماني العميد يأخذ المشورة من عند كلود لوروا اللي لست أدري. خلي السيد ردي الله يحفظك. لا وانا نعطيك يعني أن يأخذ ساديو ماني المشورة من كلود لوروا الفرنسي المدرب الفرنسي اللي ما عنده أي علاقة بالمباراة طبيعي، لا هو مندوب ولا هو كذا أول شيء، ثم أيضا يأخذ المشورة من اللاعب الدولي السابق للمنتخب السنغالي الحاجي ديوف. طيب أنا شخصيا ما شدتش رئيس الجامعة السنغالية إذا كان تحرك بطريقة مطروحة. إذن هنا علامة استفهام. أي خصو هو يكون، لأن فريق انسحب هو خصو ينزل ويعاتب. اول من كان يجب ان يعاتب باب تاعو راه هو رئيس الجامعه السنغاليه. واش قام بدوره ام ما قامش بدوره؟ اذا ما كانش في الصور ولا شيء. من هنا تساءل الجامعه السنغاليه، تساءل على شيئين اثنين او على 3 اشياء. تساءل على العربده ديال اللاعبين ديالها، كثره الاحتجاجات المبالغ فيها والتهديد اللي مارسوا على الحكم، ثم ايضا راه قبل ما تحتسب ضربه الجزاء اشتعل الفتيل. لاحظتي معايا المدرب جاك نضالا ملي كان متجه، لانه ما حسبش هو ضربه الجزاء لانه ما شاهدهاش مزيان. ضربه الجزاء لصالح ابراهيم دياز واللي الكل قال على انها ضربه جزاء صحيحه هو ما شاهدهاش، عنده الحق لانه كان ماسكي مزيان. طلبته غرفه الفار، قالت له اجي تشوف راه كاين احتمال ديال وجود ضربه جزاء، ولكن القرار كيبقى عند الحكم. الوقت اللي غادي جاك نضالا مجرد ما تحرك نحو شاشة الفار راه شتي الغليان تما فين بدا. هذا اول تجاوز وقع، لانه كيتقال على انه اللاعبين لا الاحتياطيين لا المغرب ولا السنغال، انا كنتكلم على سواء يلزموا اماكنهم، والحكم كيوجد الطريق ديالو مفتوح نحو غرفه شاشه الفار، وهو غادي لشاشه الفار وعباد الله دايرين به وكذا. يعني داك الشيء فظيع. من ثم بدات قصه التجاوزات. اذا مسؤول على التجاوزات الجامعه السنغاليه على التجاوزات اللي وقع، مسؤوله على انسحاب اللاعبين، مسؤوله على العربده، انا كنقول العربده اللي عمل المدرب باب تياو، مسؤوله ايضا بشكل كبير جدا على همجيه السلوكات ديال الجماهير السنغاليه، واللي حقا عاتت فسادا، اقتحمت ارضيه الملعب واجتاحت ارضيه الملعب، واعتادت على رجال لي ستاديي قبل ما يجيو رجال الامن اللي هما حاولوا يوقفوا هذاك عمليه الاجتياح، لانهم ساكن لي ستاديي نزلوا لهم واحد العدد مهول جدا. يعني اذا هي مسؤوله على هذه التجاوزات كامله. فاذا يجب ان تمثل على لي ستاديي، وحتى الصحفيين المصورين السي بدر الدين كلهم خداو لهم الكراسه، خداو لهم داكشي، وهناك من سرقت محفظته ومعداته بمعداتها. اذا مشهد مقزز، شوف فضائحي، ما غنقول لك دراماتيكي. اذا الجامعه السنغاليه مسؤوله على هذه الاشياء باربعه هادو. ثم ايضا إذا اقتضى الأمر الاستماع إلى حكم المباراة، إذا كانت هناك أسئلة عند لجنة التأديبية ولجنة الانضباط يوجدوها للحكم باش يزيدوا يتحروا هو والمناديب أو المراقبين. طيب هنا السي بدر ديال الوقوف عند الجامعة، لأن حسب المعطيات الأولية بأن الجامعة هي اللي قدمت الشكاية. إذن ما كتشوفش بأنه خاصة أن الجامعة استندت الى فصول قانونيه ديال اللعبه. طيب يعني ديال المنافسه. الماده 82 تؤكد انسحاب، فوضى، الى غير ذلك. باش نوضعك انا في الصوره، ان الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم قدمت الشكايه ديالها على ضوء
انسحاب اللاعبين ديال منتخب السنغال، التحريض الصادر من مدربهم لمغادرة الملعب، نعم. أعمال الشغب التي رافقت المباراة، ومحاولة اقتحام الملعب من طرف الجماهير السنغالية. يعني طبعا أنا وضعتك في الصورة على بعض يعني الفقرات ديال الشكاية ديال الجامعة، وهي منطقية جدا وقد تحدثت عنها، بمعنى أن الجامعة تصرفت حيال ما شاهدت، وبالتالي كانت طالبت بفتح تحقيق فيما حدث، لأن نعم. ما حدث مشين. وأنا غنتكلم عليك إلى أنا قلت لك الضرر الذي ألحق بالجامعة عنده له وجهان. الضرر فيما يتعلق بالمباراة النهائية، اخرج الفريق الوطني من المباراه تماما. هذا بالنسبه لي. نعم. شوف انا مع تنفيذ ضربه الجزاء، وما غندخلش في ذاك السجال واش لكن مع ضياع ضربه الجزاء ودخولنا في الشوطين الاضافيين، كان الفريق الوطني المغربي قد خرج تماما من المباراه، او بالاحرى نعم. تم اخراجه من المباراه، ما استطاعش يكملها. اللاعبين كانوا محبطين، اللاعبين نعم. كانوا تيغاسي، بهذه العباره بالفرنسيه تيغاسي، بمعنى انه تقتلت فيهم هذيك الرغبه في انهم يوصلوا المباراه. على كل حال نعم. فبالتالي الجامعه من حقها كجامعه وكلجنه منظمه، واخا. اللجنه المنظمه كتشوف بان تفسد لها العرس، ومن حقها ان تطالب بالقصاص. انا اللي فسد لي العرس ديالي نقاضيه امام المحاكم. نعم. لانه شو كنقولوا وتنقولوا عرس ليله تدبيروا عام. ايوا يجي واحد في واحد الثانيه فراكسيون سكوند ويهرس ليها شي، وبغيتيني نبقى نتفرج فيه، ما ناخذ في حقه حتى شي قرار، ما نقودوش الى التقاضي، ما نقاضيش، لابد ان اقاضيه. مزيان سي بدر الدين، غنوضعك في صوره اخرى من هذه المشاهد اللي كتهضر عليها انت ديال هذاك النهائي. فهناك ايضا تقرير ديال بعض المنظمين التابعين للكاف، أيه. تعرضوا لواحد الكثير من المضايقات والاستفزازات الى درجه انه كادت الامور ان تتطور الى الضرب والى غير ذلك مع بعض اللاعبين ديال المنتخب السنغالي في الزون ميكست، وايضا في البوابه ديال المستودع الملابس. وكتشوفش بان انت حتى هذا المعطى هذا، حتى هذا التقرير هذا، يعني حتى هو يعني غادي يزكي هذا يعني او يعني الشكايه ديال الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم. هذا الفصل المخفي في نعم. الخروج عن النص. علاش؟ لان ما جابتوش الكاميرات. بمعنى هذا غيكون موضوع ديال التقارير. نعم. تقارير غادي ينجزوها رجال التابعين للكاف حول التهديدات التي تلقوها في السراديب او في لي زون ميكس في الطريق نحو المستودع. نعم. لما كانوا اللاعبين السنغاليين كيغادروا الملعب بامر من المدرب تياو، بتحريض من باب تياو. مزيان. اوكي. فبالتالي هؤلاء ايضا غادي يقدموا تقارير داله، لان هذه فيها عقوبات كتوصل ما بين التوقيف لعدد من المباريات وكتوصل لغرامات ماليه. اذا راه كاين واحد المجموعه من القضايا نعم. اللي هنا تقتضي على ان كل واحد غادي يكون عندها شكل من اشكال العقوبه. نعم. السي بدر الدين، هنا وقفتي على العقوبات. هنا سيدي غادي نمشي معاك السي بدر الدين اللي ما توصلنا اليه، يعني دائما انا اتحدث من المصادر. نعم. ونبدا معك السي بدر الدين. البعض او الكثير يتحدث بانه، انا غنمشي معك خطوه بخطوه. نبدا معك بالذين يتحدثون عن تجريد منتخب السنغال من اللقب. نعم. على اي اساس يستندون في هذا الامر هذا؟ واش عندك شي معطيات فيما يتعلق مثلا كاين شي فقرات بنود الى غير ذلك؟ طيب هنا باش نوضحوا الامر هذا، واش نمشي معك على هنا كاين بحال غنقولوا الكود بينال، يعني القانون العقابي. نعم. او الاجراءات العقابيه. طيب الاجراءات العقابيه واضحه، ملي كيكون هناك ان فورفي او كيكون هناك انسحاب كتطبق سميتو القرارات التأديبية اللي كتوصل الى تجريد فريق من النقاط ديال المباراه. ما دام انه انسحب يعتبر منهزما ويؤدي غرامه ماليه ثقيله جدا. ممتاز. غادي يقول هناك البعض على انه المنتخب السنغالي تعمد انه يخلي العميد فوق ارضيه الملعب. انا باش نقول لك ان الامر مخطط ليلا او دبر ليلا،
كانوا نسجل الخيوط بطريقة جيدة جدا. وهنا فين نبغي أن اللجنة التأديبية إلى استطعت تقبض بالخيوط ديال القضية، يمكن لها توصل إلى أن الأمر تم تدبيره ليلا. وكانت عندنا مؤشرات، مؤشرات أولا من بدات من تنقل المنتخب السنغالي من طنجة إلى الرباط، تعمد ديالو أنه يعطي موعد الوصول والإقلاع والوصول، ويخبروا المناصرين السنغاليين بان غيكون الوصول في الساعه الفلانيه، الحضور. علاش؟ باش نحاول نتصيدوا الاخطاء من البدايه، ثم ايضا نضيفوا لها الفندق ونضيفوا لها ما الى ذلك. ثم ايضا كان يبدو لي انه ناس وضعوا سيناريو، بمعنى انه الى شعرنا باي شيء كيدل على ان حكم المباراه غادي يرجح الكفه المنتخب المغربي، خصنا نشعلوها. لان الهدف اللي كانت موضوع مع سبق الاصرار والترصد هو افساد هذا النهائي. وانا قلت لك على ان الذين تحرشوا بكاس افريقيا الامم ارادوا ان ينالوا من تنظيم المغرب لكاس العالم 2030. مزيان. فبالتالي كاين جوج ديال القراءات، او ممكن نمشي حول تجريد اللقب. شوف، تجريد اللقب الا جردتك من اللقب معناه نقد نوصل نعلن على انني لا اعمل بنتيجه المباراه المحققه داخل ارضيه الملعب، بمعنى فوز المنتخب السنغالي ب1-0، وغادي نمشي لواحد القرار خطير جدا. شنو هو السي بدر الدين؟ قرار خطير جدا. لن اعتبر لنسخه 2025 بطلا. يعني ما عندهاش بطل هذه النسخه؟ ممكن كنجرد واحد. شرح لنا السي بدر الدين. بمعنى انه لما نلمس من ان كان هناك واحد المجموعه من الاختلالات اللي يعاقب عليها القانون التأديبي، تقد توصلني الى ان اجرد فريقا من لقب البطوله، ماشي نجردو باش نعطيه للاخر، لا، كيبقى في الخزانه ديال الكاف، تتولي دوره بيضاء ليس لها بطل. طيب عرفتي شنو التداعيات اللي غتكون عند هذه الدورات اللي ليس لها بطل؟ من يا ترى سيمثل القاره الافريقيه في الكاس الانتركونتينونتال، كاس القارات؟ هنا غيكون مشكل السي بدر الدين. هنا غيكون مشكل. فبالتالي نقد وانا غادي نجيك كيفاش الفيفا ممكن انها تركب على الامر ويمكن تعاقب المنتخب السنغالي حتى وهو بطل، انها ما تسمحلوش بالمشاركه في كاس القارات. نعم. وتعتمد بالنسبه للقاره الافريقيه نظام الدعوه، ويمكن ان توجه الدعوه للمنتخب المغربي باش يشارك في كاس القارات. شتي المعطيات كي عامله؟ هاد الامور هذه كنقراوها، فرجال القانون تيقراو هذا. اذا هذا المعطى الاول، نعم، كنجرد الفريق من اللقب. المعطى الثاني، ولكن بمعية هذا كنعطي مجموعه من العقوبات والغرامات. سي بدر الدين بقى لي هنايا، الله يجازيك بخير. نعم. غنمشي معاك العقوبات والغرامات. نعم. دابا الى منا هضرنا على تجريد اللقب، تيبقى هنا غنشوفوا واش غيكون يعني من ضمن العقوبات الى غير ذلك. نعم. هنا من المصادر ديالنا تيقولوا لنا بان العقوبات ستطال مدرب المنتخب السنغال اولا وبعقوبات ثقيله، من بينها التوقيف لفتره والغياب عن كاس العالم 2026، ثم بعض اللاعبين اللي قاموا بالاستفزاز وبالاعتداء على الموظفين ديال الكاف وايضا ما قاموا به في الملعب، ثم الجامعه السنغاليه اللي غادي تتعاقب بامور ماليه ثقيله ايضا. طيب هنا كمن استحضر واحد العقوبه اثقل من هذه كلها، وقال على انه بامكان الفيفا انها تبعد او تستبعد المنتخب السنغالي من المشاركه في كاس العالم 2026. انا في اعتقادي امر مستبعد جدا. نعم. ما كاينش حديث عنه. نعم. طيب غادي نقول لك على انه اليوم بالنسبه لهذه البطوله هذه كان المغرب 2025 عندنا نموذج واحد لعقوبات صدرت على اللجنه التاديبيه، صدرت على المنتخب الجزائري، توقيف اللاعبين المباراتين، توقيف اللاعب لوكا زيدان
حارس مرمى المنتخب الجزائري لمباراتين. نعم. توقيف بالغالي نعم. ل4 مباريات مع مباراتين موقوفتي التنفيذ، لكن التوقيف يطال فقط مباريات كاس افريقيا الامم 2027، بمعنى ما يلعبوش التصفيات ما تكلمتش على كاس العالم. لا، هاد المره واش التوقيف نظرا لفداحه وخطوره ما حدث يمكن ان الكاف تمشي الى انها عمليه التوقيف تطال ايضا المشاركه في كاس العالم. وفي نظرك السي بدر الدين حسب شوف انا بالنسبه لي هناك من يتحدث على ان المدرب المنتخب السنغالي باب تياو ممكن انه يتعرض للتوقيف ما بين 6 و 8 ديال المباريات. شوف غادي توقف. لا انا كنقول لك 6 الى 8. انا اقول على انه هذا المدرب بما فعل انا بالنسبه لي خصو ياخذ 2 وغنقول 2 رحيمه به. اقسم لك بالله. وهناك من يقول بانه الى اجل غير مسمى. انا شوف ما كاينش ما فكرش في عقوبات فيها اجل غير مسمى، لكن انا كنقول التوقيف يمشي ل2 حتى يكون عبره لمن يعتبر، لانه هناك عشرات الطرق لاحتجاج على قرار الحكم في مباراه نهائيه. لان علاش؟ القانون متشدد. فاش متشدد في السياقات. كيمكن تكون عندك ظروف تخفيف اذا كانت المباراه في الادوار التمهيديه، مباراه في ربع النهائي، مباراه في ثمن النهائي، لكن عندما يتعلق الامر بمباراه نهائيه وكانك في حظر الخطا، محظور عليك ان ترتكب مثل الاخطاء. هذه الاخطاء قد تكون مسموحه في أدوار أخرى لكن لا تكون مسموحة في المباراة النهائية، وبالتالي ما أقدم عليه في المباراة النهائية يعتبر بكل الأحوال وصمة عار في جميع كرة القدم الإفريقية. إذن بالله عليك، أنا من يضع وصمة عار على جبين كرة القدم الإفريقية ماذا تريدني أن أفعل معه؟ نوقف 5-6 ديال المباريات؟ أنا أعتقد على أنه أنا بالنسبة لي يتحدثون على 6 و 8 ديال المباريات. انا اقول هذا خصو يكون عنده توقيف ديال 2 لانه لجأ الى انكل وافظع واسوأ صوره او شكل للاحتجاج على حكم على حكم المباراه او على قرار ديال حكم المباراه. كان ممكن يحتج، كان ممكن يوقف، كان كذا، لكن ان يأمر لاعبيه بالانسحاب بالملعب والمصيبه انه قرار الحكم. لا، والمصيبه اكثر من هذا انه جاء في يعني حتى من بغى يصلحها عورها. اخر تصريح ديالو انا اعتذر عما بدر مني وكذا وكذا لانني اسأت لكرة القدم، لكن بغيت نحمي اللاعبين ديال من الظلم. اش من ظلم؟ واش قرار الحكم كان ظالما؟ واخا سي بدر الدين، حنا دائما في اطار هذه بالمواكبه باش كنعطيو للمشاهدين الكرام ديالنا اخر المستجدات. اذا بعد كل هاد التقارير اللي غادي توصل بها اللي توصلت بها اللجنه ديال العقوبات والانظمه، غادي تستمع للجامعه، غادي تستمع للجامعه السنغاليه، غادي تستمع للمدرب، وغيكون هناك اجتماع حاسم السي بدر الدين سيترأسه رئيس الكاف اللي هو باتريس موتسيبي مع اللجنه اللي غتقدم ليه كل هاد التقارير وتوضعوا في الصوره العامه والشامله شنو دار وراج. بعد ذلك عاد تخرج اللجنه يعني في اخر المطاف بالعقوبات. طيب، اولا فداحه المواقع، السياقات الزمنيه اللي حدث فيها ما حدث، المستهدف الاساس. وانا كنقولها لك اليوم احنا خسرنا اللقب، ما عندنا مشكل. يعني كنلوموا انفسنا، ولكن بالنسبه للكونفدراليه الافريقيه فقدت شيء اكثر من اللقب، فقدت السمعه، فقدت الصوره، فقدات ذاك الجهد الكبير. يعني تصور انت كتبني واحد الصرح حجره بحجره، كيجي المغرب كيسرع لك الوتيره وكيعطيك نسخه مرجعيه لكاس افريقيا الامم، كتقول الله ما احلاها. نعم، المغرب سيكون مرجعا ونموذجا ومثالا يحتذى به. وقال على انه لن نرضى لكاس افريقيا الامم ان تنزل على هذا المستوى. اوكي، كانت الامور غدا نحو تحقيق نجاحات على كافه المستويات، وحنا كنا كنتابعوا البطوله. نعم، كنستمعوا لرئيس الكاف، والكاف كتقول لك بانه العائدات الاشهاريه تجاوزت 90% مقارنه بالكوت ديفوار،
وكتكلم لك على مشاهده قياسيه ماشي فقط في افريقيا، في العالم باسره. اليابان، الصين، القارات. بمعنى هاد الخاتمه ديال كاس افريقيا للامم، هاد الخاتمه ديال كاس افريقيا للامم كانت اكثر شيء مشاهد حول العالم. تجي انت داك الصرح كامل تهدموا لي نعم بهذا الذي فعلت. فبالتالي كيف بغيت يكون الموقف ديال باتريس موتسيبي؟ انا كنعتبر هنا اقوى اختبار نعم. عند الكاف هو هذا الذي حدث في نهائي كاس افريقيا. غادي نشوفوه الى ما كانوش صارمين. نعم. ثم ايضا اليوم هم يشتغلون تحت رقابه جياني انفانتينو. ما كنخلعوا. طبعا لا انا من الناس اللي كنت دائما ما انادي باستقلاليه الكونفدراليه الافريقيه، تكون عندها دائما القوه الاعتباريه ديالها باش تحكم راسها براسها. متفقين؟ نعم. لكن صدقني اليوم كاين هناك واحد الهيئه اعلى ديال الفيفا اللي من واجبها انها تحمي كره القدم. الوقت اللي تشعر في اي بطوله كيف ما بغى يكون نوعها، نعم. قاريه او جهويه، على ان كاين هناك اخلال بالقيم ديال كره القدم الافريقيه، كتدخل مباشره. نعم. ما يمكنلاش تسامح. فبالتالي اليوم اذا كان رئيس الكاف غادي يحضر، راه غادي يحضر غيسمع السي بدر الدين. لا انت تكلمتي على التقارير. نعم. كاين جلسات الاستماع. نعم. كاين تفريغ ديال الفيديوهات تماما. وهذا لا هذا امر مهم جدا. اليوم ما بقاش بحال داكشي ديال اللي قديم. اليوم عندك الوثائق المصوره كامله كتعطيك كاين الكاميرات. الملعب راه عامر بالكاميرات. خلينا من التلفزيون شنو نقل. الكاميرات شنو كتنقل؟ الكاميرات نقله كل صغيره وكبيره، وبالتالي كل واحد خرج على النص. كل واحد سينال العقوبه اللازمه، سينال العقوبه التي يستحقها بالنظر بالنظر نعم. لفداحه ما ارتكب من اخطاء. سي بدر الدين، واحد البراح اللي سميتو الدراجي، انا نسميه الدراجي البراح، كيخرج بواحد التدوينه وكيقول لك بانه هو تيتساءل زعما جاتو شي مفاجاه ولا ما جات داك الشيء ولا داكشي التخربيق ديالو اللي كيدون. نعم. كيقول لك بانه الفيفا ما هنأتش منتخب السنغال والكاف ما هنأتش منتخب السنغال باللقب ديال البطوله وكذا كذا، وقال لك والعالم راه تيعرف شكون هو البطل والتاريخ هو اللي كيحتفظ بالبطل. بغيتك السي بدر الدين الله يجازيك بخير، بغيتك ترد لي على هذا البراح هذا، لانه ما دائما يروج الاكاذيب ودائما يسبح في الماء العكر، ودائما يعني هو خارج التيار مسكين الله يرد به. بغيتك السي بدر الدين ترد لي على هذا السيد هذا. لا بالله عليك، اش بغيتي الفيفا تقول بعد داك الشيء اللي شفت؟ انا ضرب الدارجه السي بدر الدين. يعني اش بغيتي الفيفا تقول لك وانت مشيتي فستي واحد النهائي حقا دزتي بلقب، هزيتي لك الكاس ومشى هو بنفسه بمعيه باتريس موتسيبي وايضا صاحب السمو الملكي الامير مولاي رشيد، وعطاو اللقب لساديو ماني العميد ديال الفريق. وانتهت الحكايه. لا يعني التهنئه الى غنقدم انا فيفا التهنئه. انا بالنسبه لي والسي الدراجي اللي تيفهم في الاصول وفي القيم، واظن انه تغيب عنه كثير من المرات، انا ندير التهنئه ياك الفيفا ومعها مباشره ندير عمليه ديال التانيب. ان السيد جياني انفانتينو، وانا نقرا عليه شنو يمكن يكتب جياني انفانتينو، ان السيد جياني انفانتينو رئيس الاتحاد الدولي لكرة القدم يهنئ المنتخب السنغالي بتتويجه بلقب كأس افريقيا للأمم في نسخته 35 التي نظمت بعلامات الجودة الكاملة من طرف المملكة المغربية الشريفة. ولكنني في ذات الوقت أنني غير راض أو وأندد نعم بشدة ما وقع خلال هذا النهائي بفعل قرار الانسحاب ديال المنتخب السنغالي من المباراة النهائية. صافي السي بدر الدين، برافو عليك، بعدي بنسالك. صافي باتريس موتسيبي غادي ينسج على نفس المنوال. نعم. نهنئ كذا، ولكن في ذات الوقت أننا نبدي حزننا الكبير على أن المنتخب السنغالي لغاية الأسف بقرارات متهورة وغير مسؤولة أضر بالعرس الكروي الإفريقي
حطم كل املنا في انهاء هذه البطوله الرائعه المثاليه النموذجيه باجمل صوره ممكنه. هكا اللي بغى يتكلم بهذا المنطق، هذا منطق. نعم. منطق التهنئه والعقاب، منطق الاشاده ومنطق التنديد بمواقع، وهذا هو الموضوعيه هكا علمتنا. نعم. لكن نهنئ شي واحد على انه تآمر على المباراه النهائيه مع سبق اصرار وترصد، اعتقد على ان هذه سبه في حق الكرامه ديال كره القدم الافريقيه التي شوهت وازهقت في هذه المناسبه. سي بدر الدين، غادي تسمح لي غندخلك لواحد الموضوع السي بدر الدين، وربما انا ما بغيتش نحرجك. نعم. كانت مواكبه او تغطيه كاس افريقيا للامم ببلادنا من طرف الاعلام الوطني. للاسف مباشره بعد النهايه ديال ختام ديال النهائي لم نعد نشاهد البلاطوهات ولا المتابعه، خاصه في الظرفيه الان سي بدر الدين. ان كان الامر يتعلق بمصلحه كره القدم الوطنيه فعلى الاقل تبقى هذه المتابعه. حنا ما نهضروش كيف كانت الصحافه الرياضيه، واش كانت في المستوى المطلوب ديال التغطيه الى غير ذلك، هذا نقاش. ولكن انت كاعلامي خبير اعلامي رئيس جمعيه مغربيه للصحافه الرياضيه، راكمت التجارب، كيف تنظر الى هذا المعطى انه سال الحفل سالينا مع كل شيء وبقيناش عند المتابعه؟ هذا الان اللي تنذكروا عليه السي بدر الدين ما كانش من المفروض انه يكون في البلاطوات اليوم للدفاع عن مصالح ديال كره القدم، لا على مستوى التلفزيون ولا على الراديو ولا اي حاجه. انت في نظرك كيفاش كتشوف انت هذا الامر؟ لا، الامر محزن في واقع الامر. انا باش نقول لك بمطلق الامانه، اعلامنا الرياضي لغايه الاسف لا يساير هذه الديناميه التي تعيشها الرياضه الوطنيه. وانا ما كنحملش المسؤوليه مباشره للمؤسسات الاعلاميه بعينها، كنحملها الى اننا نفتقد الى استراتيجيه وطنيه ترتقي بالاعلام الرياضي ليكون ذراعا حاميا للرياضه الوطنيه، وليكون ايضا مواكبا وناقدا ومساهما، وقوة أيضا، وقوة نقدية، وقوة اقتراحية للرياضة الوطنية. لغاية الأسف نحن الآن نتعرض للتشهير الإعلامي ليل نهار. تصور دولة أقصيت، فات في ربع النهائي غادرت، إلى الآن ما زالت الاستوديوهات ديالها كتكلم على المغرب وكتكلم على النهائي وكتكلم على تجاوزات تخترقها بخيالاتها المريضة. ونحن إزاء هذا كله وكأننا أقفلنا الدكاكين الإعلامية وكل ذهب إلى حال سبيله يسترجع أنفاسه. فيما اليوم أعتقد العمل الموكول إلينا كإعلاميين أكبر بكثير مما كان قبل البطولة وخلال البطولة. وغنقول لك علاش. جوج ديال الأسباب. السبب الأول ما حدث في نهائي كأس أفريقيا للأمم، لأنه ضرنا كمغاربة. وصاحب الجلالة حفظه الله كيف ذكرتي في البلاغ أشار إلى هذا الحزن، يعني وكأنه يواسي المغاربة على حزنهم من أن اللقب ضاع من الفريق الوطني، وأيضا أن هناك من تآمر على كأس أفريقيا للأمم وأرادها أن تكون بغير الصورة الجميلة التي ظهرت بها. إذن من الضروري أن تكون عندنا إعلام يتصدى. كيف يتصدى؟ يتصدى غير من واحد الناحية، أنه يعدد المزايا ديال النجاح ديال هذه النسخة هذه. نعم. أننا شوف كان من الممكن يكون عندنا بعد كأس أفريقيا للأمم أوكي طوينا الجرح، سدينا الجرح ديال عدم التتويج باللقب، نتحدثوا على النجاحات اللي حققت كأس أفريقيا الأمم من زوايا متعددة. نعم. أولا من ناحية الإقبال الجماهيري على عدد المباريات، ونعطيو أرقام، نخصصوا حلقات للحديث على الإقبال الجماهيري، على النجاح الجماهيري، لأن البطولة حققت توافدات جماهيرية داخل الملعب تعدت 1,350,000 مشاهد، تجاوزت بكثير ما تحقق في نسخة كوت ديفوار. هذه الأولى. نتحدثوا على هذه الملاعب الرائعة اللي
تستضيف لاول مره نسخه كاس افريقيا الامم، تشرفت كاس افريقيا الامم لاول مره تنظم على ملاعب من هذا المستوى. ثم ايضا بطوله اجريت في شهر دجنبر وكان من اكثر الاشهر الماطره بمن من الله سبحانه وتعالى، وهذه الملاعب ما تاثراتش. راه كانوا حاضيننا، يمكن كانوا كيحسب لهم غنجيبوا كرات اخرى، ما جبناهاش لان ارضيات الملاعب ما شاء الله رائعه. ودور الثمن استاذ دور الثمن تلعب في الملاعب، يعني كل منتخب كل مباراه تلعبت في ملعب. خلينا ماجي دونك انا كنشير لهذا الشيء. ثم ايضا نجيو الجوانب الاخرى، الجوانب اللي كانت خارج فضاءات الملاعب عباد الله، لي زون مناطق المشجعين، لا لي فانزون اللي كانت في كل المدن المغربيه، هذه كلها تستحق لان خصنا نظهروا المتابعه. نعم. شوف وصاحبي هذا نجحنا. نعم. واش كاين شي واحد كينجح بعلامه الامتياز الكامله وما كيفرحش ما كيحتفلوش به الاهل ديالو؟ وحنا الاعلام ديالنا سالينا غنحتفلوا ببلادنا نظمات انجح بطوله مشينا سدينا ونعسنا. ثم ايضا الحاجه الاخرى الاعلام التي كان يجب ان يتصدى له وهو هذا الاعلام المضلل، انني خصني نواجهه، وهذا الذي حدث في نهائي كاس افريقيا الامم بقى ساكت عليه. اذا الاعلام كان عنده وظيفه خصو يلعبها. فبالتالي انا اتمنى ان اليوم وحنا غادي نسدوا ملف ديال كاس افريقيا الامم مزيان، غنسدوا ملف كاس افريقيا الامم الذي كان بالنسبه لنا بروفا لتنظيمنا لكاس العالم. انني ادعو من الان الحكومه المغربيه، ادعو ايضا السيد رئيس الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم السي فوزي القجع الذي اعرفه حق المعرفه، غيرته على الاعلام، تقديره الكامل لرجال الاعلام ونساء الاعلام طبعا، والدور اللي تيلعبوا الاعلام. انا ادعوه، كنقولها كبدر الدين الادريسي كرئيس تحريريه المنتخب، ماشي كرئيس الجمعيه المغربيه للصحافه الرياضيه. اوكي، كنتمنى اننا نجلسوا ونعملوا تقييم موضوعي للاداء الاعلامي المغربي خلال كاس افريقيا الامم، ونقولوا اين اجدنا واين اخطانا. نعم. فين كان عندنا النقط ديال الجوده، العلامات الجيده، فين كانت عندنا العلامات الناقصه. علاش كنقول هذا الشيء؟ لان اليوم المغرب ولله الحمد من الان الى غايه 2030 غادي يكون مسرح وارض لتلاقي الابطال الرياضيين ونجوم كره القدم من كل المستويات، من كل الاجناس ومن كل الاعمار، من هنا ل 2030. نعم. اذا خصنا نشتغلوا على اعلامنا الرياضي. وانت تعرف جيدا. نعم. انا علاش كنتكلم بهذه الحرقه؟ لان صاحب الجلاله الملك محمد السادس حفظه الله الملهم والقائد والمفكر واللي كنحتمي برجاحه عقله الله يحفظه، لانه من القاده المميزين في العالم. قلت لك هذا الكلام طبعا، كنأكدها. رجع الى الرساله الملكيه الموجهه الى المناظره الوطنيه حول الرياضه 2008، افرد فصلا وفقره للحديث عن الاعلام الرياضي. عنده دور واي دور في بناء المنظومه الرياضيه، وايضا في نقد الحركه الرياضيه، وايضا في انه يتم القوى الاقتراحيه. فاذا هذه دعوه نعم الى اننا نجلسوا بكامل الهدوء وبكامل المسؤوليه باش نديروا عمليه التقييم ونوضعوا. اتمناها شخصيا. نعم. اننا نعملوا استراتيجيه وطنيه للالتقاء بالاعلام الرياضي ليكون في مستوى الرهانات والتحديات اللي غتستقبلنا. نعم. راه حنا بلاد محسوده، والاعلام ديالنا هو اللي يستطيع يحمي هذه البلاد من ان الحسد يمكن او التآمر يمكن يوصل الى ابنائها. سي بدر الدين شكرا جزيلا. ولكن قبل ذلك سي بدر الدين، انه وانا كنستمع لك كاين مجموعه ديال الاخوان المشاهدين تيسولوا على منعم، اين منعم، فين مشى منعم، وعلاش ما جبتوش منعم، علاش هذا، حيت علاش تعودوا الناس باش تكون انت مع منعم. المواجهه بينكم وبين منعم. ربما شافوا هذا الغياب ديال منعم، ربما ترى الى جانب ان منعم ما كاينش. زميلنا منعم بالمقدم عنده واحد الحضور في مواعيد معينه. نعم. احنا هذه الحلقه درنا استثناء اللي كان لابد نتكلموا على هذه النقطه المتعلقه الاجتماعات ديال اللجنه التاديبيه ديال الكاف. نعم. لكن زميلنا منعم عنده واحد الموعد كيحضر فيه دائما. نعم. معنا، وكنكونوا سعداء بالاستماع اليه. نعم.
مهما اختلفنا في الاراء الاختلاف لا يفسد. دائما المنتخب هي عندها واحد الشفافيه مطلقه في ان تعبر عن كل الاراء. نعم. وربما ان هذا المجال ديال الرياضه جلول راه ماشي مجال ديال الرياضيات 1+1=2، لا، الاراء مختلفة تختلف. نعم. وكل واحد يحترم في قراره أو رأيه، ونحن نرحب، لأن هذاك الاختلاف النبي صلى الله عليه وسلم، نبينا سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام قال في الاختلاف رحمة. نعم. ودائما عندما نختلف نكون رحماء بأنفسنا. شكرا جزيلا سي بدر الدين، وإن شاء الله سنواكب هذا الملف إن شاء الله حتى نهايته. يعني غادي نبقاو حنا بالمصادر ديالنا نتبعوا نشوفوا شنو كاين في الكواليس في الاجتماعات الى غير ذلك باش نعرفوا يعني اين وصل هذا الملف. شكرا مره اخرى سي بدر الدين، والشكر ايضا موصول لكل المشاهدين الكرام ديالنا الاوفياء الشركاء الحقيقيين معنا في محاورنا وفي كل ارائنا، وان شاء الله نتواصل نستمر في هذا النقاش الحضاري من اجل مصلحه كره القدم الوطنيه. لا، ونأكدوا نعم. تفضل سي بدر الدين. نأكدوا لواحد الجانب كبير منهم. نعم. انهم دائما ما يكاتبون لنا، نأكدوا الجانب كبير منهم. نعم. اننا بامكانياتنا سنبقي ان شاء الله على هذا الصوت. نعم. مرتفع وصوت مسموع جدا للدفاع دائما. كنقولها وكنأكد عليها، للدفاع على مصالح الكرة القدم والرياضة الوطنية، ليس من الاشخاص. حنا الاشخاص كلنا ذاهبون. نعم. والوطن باقي. شكرا سي بدر الدين، الوطن باق، وان شاء الله تستمر يعني هذه الديناميه التي تعيشها بلادنا. شكرا لكم على كرم المتابعه والى اللقاء.